الموضة السريعة هي مصطلح جديد نسبياً بدأ بالانتشار الكبير منذ نهاية تسعينات القرن الماضي، حيث يعني الاقتباس من آخر صيحات الموضة لإنتاج الثياب بأسرع وقت وبأقل تكلفة ممكنة. فما هو الثمن الحقيقي للموضة السريعة على حياتنا وكوكبنا؟ هناك نوع من الإجماع على أن المؤسس الحقيقي للموضة السريعة كانت شركة زارا الإسبانية منذ منتصف السبعينات، حيث اعتمدت الشركة على تقليد تصميمات دور الأزياء لإنتاج ثياب مشابهة بفترة وجيزة وبأسعار منخفضة. وقد لحقت بزارا عدد كبير من الشركات، منها على سبيل المثال لا الحصر H&M السويدية. بينما كانت دور الموضة تنتج تشكيلتين من الثياب سنوياً، مجموعة خريف شتاء ومجموعة ربيع صيف، أصبحت شركات الموضة السريعة تقتبس منهم وتنتج 8 أو 16 أو حتى 52 تشكيلة سنوياً، حيث تأمل الشركات بأن المستهلك سيعود إلى محلاتهم مرات عديدة ليشتري قطع جديدة ويرمي القديمة. أثبتت عدد من الدراسات أن المستهلك يظن أنه يوفر بشراء قطع رخيصة، ولكنه ينتهي بشراء أكثر بكثير مما يحتاج، حيث أوضحت دراسة أن المستهلكين الكنديين يصرفون على الثياب حالياً 4 أضعاف ما كانوا يصرفونه منذ 20 عاماً. إنتاج كميات هائلة من الثياب له أيضاً آثار مدمرة على البيئة، فمحصول القطن يحتاج إلى كميات كبيرة من المياه العذبة والمبيدات الحشرية لإنتاجه. ومن أهم الأمثلة ما حصل لبحيرة آرال في آسيا الوسطى، فقد كانت سابقاً رابع أكبر بحيرة في العالم، ولكن حكومة الاتحاد السوفيتي قامت في الستينات القرن الماضي بتحويل مياه الأنهار المغذية للبحيرة لاستعمالها بسقاية محاصيل القطن في أوزبكستان، فأدى هذا مع الزمن إلى انخفاض مساحة بحيرة آرال إلى حوالي 10% من مساحتها السابقة، حتى أن معظم ما كان يوماً بحراً عامراً بالأسماك والصيادين أصبح ما يسمى حالياً بصحراء آرالكم. بالإضافة إلى ذلك، تتطلب صناعة الثياب إنتاج كميات هائلة من الأصباغ التي هي بمعظمها سامة، ويتم إنتاجها في بلدان العالم الثالث، حيث الاهتمام بالبيئة وصحة المواطن ضعيف، مما يؤدي إلى العديد من الكوارث البيئية كما نشهد حالياً في نهر سيتاروم في إندونيسيا، إذ يعيش على ضفافه حوالي 5 مليون نسمة، حيث تقوم مئات المنشآت النسيجية بصبغ الثياب ورمي المخلفات السامة مباشرة في النهر، حتى تم اعتباره الأكثر تلوثاً في العالم. وبما أن معظم معامل الثياب تتواجد في دول الإنتاج الرخيصة مثل الصين وبنغلاديش وإندونيسيا، حيث حقوق العمال مهدورة، ومعظم أسواق الاستهلاك تتواجد في أوروبا وأمريكا الشمالية، فعلى أطنان الثياب أن تسافر على متن البواخر والشاحنات لآلاف الكيلومترات، حيث يقوم المستهلك بارتدائها بضعة مرات فقط ثم يرميها في القمامة ويشتري غيرها. عملية الإنتاج والشحن هذه تزيد كثيراً من التلوث العالمي، وتشير التقديرات أن الموضة السريعة تنتج حوالي 10% من غازات الدفيئة الضارة. وفي المحصلة، بينما تقوم الشركات الكبرى باستعمال قدراتها التسويقية والإنتاجية لزيادة أرباحها، يقوم المستهلك بهدر أمواله وملء مكب النفايات وتدمير الكوكب.